مش تكونوا من عجبكم الفيديو اليوم، لا تضغطوا على زر الاشتراك subscribe وتحطوا like للفيديو. الفيديو اليوم هو رح يكون عن انه رح نحكي عن قناة Two Stars Tube اللي هي هي ومرام، او قناة هي and مرام. So طبعا هي البنتين انتم بتعرفوهم، انا طبعا بعشقهم، بتفرج على كل فيديوهاتهم. فهلا احنا رح نحكي عنهم. طبعا هم بقالهم كتير كتير ما بيعملوا فيديوهات، بدكم تعرفوا السبب شاهدوا هذا الفيديو للاخر. بس اول شيء رح نقول نصيحة اليوم، انه انت لا تستخدم الشعر، قصدي لا تستخدم الاستشوار للشعر كتير، لانه كتير بيهيج الشعر وما ابدا ما ابدا حلو للشعر، بالعكس هو بيتلف الشعر وكتير بيخلي الشعر وحش. هي كانت نصيحة اليوم، ويلا نبلش بالفيديو. انه وين هاي ومرام ليه ما بيعملوا فيديوهات؟ راح احكي لكم كل شيء. امبارح وانا دخلت الاوضه عم افتح التلفاز فلقيت شيء مهم، انه غزه فيها هلا حرب وكتير ناس عم بيموتوا فيها كتير، وعن جد الحرب كتير فظيع. وكان بي بي انا كنت بشوف الناس اللي بيموتوا هيك بيطق على طول ينزل يموت. انا بخمم معكم، فممكن يكون السبب هيك مشان الحرب وهيك شيء. طبعا ما فيهم ابدا انهم يصوروا هاد حرب، بيدمروا بيوت وبيقتلوا ناس وكتير شيء ما حلو. والسبب الثاني ممكن انه يكون الناس اللي هم اللي عم بيقتلوا هيك شيء ممكن انه يكونوا تقريبا هدوا بيتهم، دمروا بيتهم هيك شيء، فممكن يكون عندهم، ممكن يكون صار لهم شيء، الله يعين. وبس هذا هو كان الفيديو لليوم، بشوفكم من امتى بالفيديو الجاي ان شاء الله. Bye.